السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من قناة كروشيه مع رندا. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون فيديو مختلف عن كل الفيديوهات اللي كنا بنشرح فيها كروشيه، لأن النهاردة بناء على طلب كتير جدا من المتابعين طلبوا مني يا رندا ممكن تشرحي معانا أو تعلمينا أو تعملي لنا كورس لطريقة التريكو، أو نشوف إزاي كل حاجة ممكن نشغل بيها بالتريكو. اولا النهارده باذن الله هيكون الفيديو خاص عن ادوات التريكو زي ما احنا شايفين. بسم الله الرحمن الرحيم. واتمنى طبعا ان فيديو النهارده ينول اعجاب الجميع. اول حاجه بنتكلم عليها في دوره تعليم التريكو او كورس تعليم التريكو هو ادوات التريكو للمبتدئات. في عندي طبعا ادوات انا مش ضيفاها النهارده، لاني انا بتكلم على البنات المبتدئات، لان بعد كده هنبتدي نضيف كل الادوات وهعمل لكم فيديو تاني خاص بكل الادوات الخاصه بالتريكو، بكل انواع الابر، بكل حاجه طبعا خاصه بالتريكو. النهارده بنشوف الادوات الخاصه بالتريكو، واولها طبعا هي الصناره او الاسياخ. بالنسبه طبعا لبعض الدول بيسموها اسياخ. دي بالنسبه طبعا لابره التريكو بتكون الشكل دوت. السناره بتاعتي بتكون كده، بنشتغل بسنارتين. احنا طبعا في الكروشيه بنشتغل بابره واحده، وهي طبعا الابره اللي بتكون ليها سن مدبب زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. وزي ما عندنا إبرة الكروشيه ليها أحجام معينة أو مختلفة، بردك إبر التريكو ليها أحجام مختلفة. عندنا بردك في الكروشيه في أنواع مختلفة من الإبر. أيوة، في بردك في التريكو أنواع مختلفة من الإبر. يعني بالنسبة للكروشيه عندنا إبرة الكروشيه العادية، وعندنا إبرة الكروشيه اللي هي بتكون كروشيه تونسي اللي بتكون طويلة زي ما احنا شايفينها. المقص ده طبعا بنحتاجه، مهم جدا عشان نقص بيه الخيوط. تاني حاجة بعد الإبرة بيكون عندي إبرة الكروشيه. أحيانا بنستخدم يا بنات على فكرة إبر الكروشيه بالنسبة للتريكو، لأن احنا في بعض الأماكن لو هتبتدي تضيفي خرز أو توصلي حاجة مثلا معينة بنستخدم إبرة الكروشيه بالإضافة لإبرة التريكو واحنا شغالين. عندنا الدبابيس او الماركر، دي العلامات اللي احنا بنحطها للشغل واحنا شغالين. بتكون دبابيس زي ما احنا شايفينها، في منها اللي هي المعدن وفي منها البلاستيك زي ما احنا شايفينها. بيكون شكل الدبوس بالشكل ده اهو. بنشبكه في الاماكن اللي احنا محتاجين نعمل فيها علامات علشان نبتدي نشتغل. طيب بالنسبة لإبر التريكو نفسها احنا عندنا أنواع منها كتير. نوع اللي هي اسمها الإبرة الخماسية، ودي مش موجودة معايا على الطاولة النهاردة أو على الترابيزة النهاردة. وليه ما حطيتهاش؟ لأن احنا لسه كقرص مبتدئات مش بنشتغل بالإبر الدائرية اللي هي الخماسية دي. طيب بنشتغل بيها ايه بردك عشان نكون عارفين وشكلها بيكون ايه. بتكون هي نفس شكل الإبرة اللي هي زي ما احنا شايفينها دي، بس أنا عندي هنا الإبرة فيها سن واحد، ومن الناحية التانية فيها جزء بيمسك الغرز، يعني خلاص هي كده متركب مش بيتفك. طيب بالنسبة للإبر الخماسية بتكون 5 إبر بنفس الحجم، مدببة من الجهتين، يعني مدببة من هنا ومدببة من هنا، مفتوحة من الناحيتين يا بنات. طولها بيكون على حسب، في بيكون طويل زي الإبرة العادية، وفي بيكون زي الإبرة الدائرية دي بيكون الطول دوت، بس مفتوحة من الناحيتين، مدببة من الناحيتين، من هنا ومن هنا، السن من الجهتين. بتشتغلي بال5 إبر. بنعمل بيها بنعمل أشكال دائرية، يعني بتعملي منها الجوارب اللي هي شرابات أو جوانتي أو طاقية أو أي حاجة دائرية. وممكن تعملي البلوفر من فوق لتحت على طول مقفول بشكل دائري. دي بالنسبة للإبرة الخماسية اللي مش موجودة عندي دلوقتي هنا. أما بالنسبة للتريكو العادي هم الصنارتين يا بنات اللي احنا شايفينهم دول، أيا كان حجمهم بالشكل ده. طيب ايه افضل بالنسبة للبنات المبتدئات يبتدوا يشتروا مقاس ما تقليش عن 4.5 يا بنات. يعني دايما تشتغلي بإبرة رقم 5، 4.5 أو 5 أو 6. أنا عندي دي رقم 6، بتكون جميلة جدا. في طبعا احجام اكبر من كده بكتير، في ارقام اكبر وفي ارقام اقل. ما تنزليش عن 4.5. الاسياخ الصغيرة او السنانير الرفيعة بتكون صعبة جدا في الشغل، بتديكي الشغل الدقيق اللي هو الضيق الرفيع. لكن بالنسبة للبنات المبتدئات مش هتعرفي تشتغلي بيها، هتكون ضيقة بالنسبة لك وهتكون فيها مشكلة. فيعني افضل مقاس بالنسبة لك خليكي في رقم 6 او 4.5 او 5. يعني انت عندك الارقام، انا حاطه لكم بس الحاجات اللي بالنسبه لبنات المبتدئات اللي ممكن نحتاجهم. في بعض الادوات المحطوطه عندنا على الترابيزه النهارده بتخص الكروشيه صحيح، لكن برضك بنستخدمها في التريكو.
بنستخدم الابر الدائريه اهي زي ما احنا شايفينها. طيب عباره عن ايه الابره الدائريه دي؟ عباره عن سنارتين بردك من التريكو. دي نوع خشب، في منها معدن، في ستانلس، في المونيا، في انواع كتير جدا زي ما قلت لكم يا بنات. لو نزلتي السوق هتلاقي اشكال والوان وانواع كتير جدا، وفي منها المستورد والبراندات، وفي منها الحاجات العادية اللي بتكون موجودة في السوق متداولة بشكل طبيعي. الإبر دي الدائرية بتكون زي ما احنا شايفينها، سنارتين ليهم سن واحد بس مدبب، ومن نهاية الإبر هتبص تلاقي ايه فيها جزء بلاستيكي، اطار بلاستيكي زي ما احنا شايفين. ده بينزل فيه الغرز اللي احنا بنشتغلها، يعني بتشتغلي والغرز بتنزل ايه في الاطار البلاستيكي ده زي ما احنا شايفين. دي الإبر الدائرية بتقوم مكان الإبرة الخماسية. يعني أنا لو مش عندي الإبرة الخماسية اللي هم بيكونوا 5 إبر مع بعض بشتغل بيهم في نفس الوقت، بيكون كل إبرة عليها مجموعة من الغرز بحيث إن احنا يكون عندنا شكل دائري في النهاية. بستخدم الإبرة اللي هي الدائرية دي، متوفرة في كل مكان بأحجامها. وفي عندك طبعا بيكون طقم الإبر هوريه لكم طبعا في فيديو تاني، بس أنا النهاردة الفيديو بيخص البنات المبتدئات. الدبابيس اللي احنا شايفينها دي بستخدمها في التريكو، بستخدمها في الكروشيه. انك بعض مثلا غرز زي غرزة الضفيرة بضطر ان افصل بعض الغرز على حاجة، على دبوس مثلا، وبعد كده وبعض الغرز بتكون عندي على الإبرة. انا بيكون الدبوس دوت سهل جدا وبسيط زي ما احنا شايفين، اسعارهم مش غالية زي ما احنا شايفينها، هي حاجات معدنية بسيطة. الدبوس ده بيسهل عليا ان افصل عليه بعض الغرز وانا بشتغل سواء في التريكو او في الكروشيه. اتفقنا مع بعض ان احجام الابر او الاسياخ ليها احجام مختلفه، اشكال الابر فيها اشكال مختلفه. في عندي الدائريه، في عندي الخماسيه اللي هي بيكونوا 5 ابر بحجم واحد بس مدببين من الطرفين، ليهم سنين من الناحيتين ليهم سن. وعندي الابره العاديه المتعارف عليها طبعا طول عمرنا اللي احنا بنعرفها وامهاتنا طبعا بتعرفها، اللي هي الابره العاديه دي، الاسياخ العاديه باحجامها المختلفه من الصغير للكبير. انا عندي هنا دوت زي ما احنا شايفين 4.5 ملم، وعندي رقم 6، لكن في اكبر وفي اصغر. بنستخدم الخيوط الصوف ايا كان نوعها زي ما انت حابه. انا بستخدم زي ما احنا شايفين النوع اللي معانا النهارده هو هيمالايا افريداي بيبي لوكس، وعندي بردك هيمالايا افريداي سوبر لوكس زي ما احنا شايفين. وبنستخدم طبيعي طبعا اللي بيكون معاكي متر بتقيسي بيه. هنا الابره العلبه دي بصراحه عجبتني، اللضامه هي ملهاش علاقه بالتريكو او الكروشيه، بس هي موجوده من ضمن العلبه. الدبابيس الصغيره دي بردك ممكن تستخدميها بدل الماركر اهي يا بنات. الدبابيس العاديه دي لو مش عندك ماركر استخدمي الدبابيس العاديه. والمتر طبعا عشان بنقيس بيه كل المقاسات بتاعتنا في النهايه. طيب احنا في البداية خالص بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة ببتدي اعملها هي ايه؟ هنشوفها في الفيديو اللي جاي. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، احنا بنتكلم بس عن ادوات التريكو. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وتكونوا استوعبتوا طبعا معايا كل انواع او احجام ابر التريكو. وهنشوف في الفيديوهات اللي جاية في كل الكورس بتاعنا ان شاء الله. اتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. ان شاء الله هشرح فيه كل حاجة خاصة بالتريكو. ولو حابين كمان فن جديد من فنون الاشغال اليدوية اكتبوا لي واحنا نشرح مع بعض كل حاجة، تريكو كنفا وكروشيه وإتامين وكل حاجة احنا حابين نشرحها مع بعض. اتمنى ان فيديو النهارده ينول اعجابكم، فضلا ليس امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من قناة كروشيه مع رندا. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.